10 حقائق مرة وحقيقية كي تعيش هنا في لندن. في الفيديو الجاي نمد لكم 10 حقائق مليحة كي تعيش في لندن. في لندن تخدم بزاف وتصرف بزاف وتتهنى شويه. نصف الخلصة تاعك كامل تروح كرا، والباقي تروح transport وماكله. في الكوزينة اربعة جيران واربعة ديانات والريحه ما نحكي لكش. الغربة الحقيقية ماشي كي تكون بعيد على بلادك، الغربة الحقيقية كي تعيش وحدك في وسط الناس. في لندن كاين صحبه مؤقتة تعرفهم في الخدمة ولا وين تسكن ولا تجمعكم المصالح. تشري قضيان تاع سمانه يخلص في يومين. في لندن تمشي بالزربه وتاكل بالزربه وتنسى اصلا عاشك تجري. تعيش في بلاد متقدمة بصح تحس روحك دائما متاخر. كي تعيش مع غاشي في دار وحده، النظافة في الكوزينة وفي الحمام انسى تبرا. في لندن تقدر تعيش مع ناس في دار وحده بصح ما تعرفش même pas اساميهم. الناس تشوف تصورك في لندن تقول انت راك عايش، بصح انت كل ليلة تخمم تقول واش جابني لهنايا واش راني هنا. تبني علاقات بصح كي تبدل دار ولا تبدل خدمة يختفيو العلاقات هذوما. لندن تعلمك الصبر بصح تسرق منك العمر. هاي كل واحد يزدنا من عنده في التعليقات. السلام عليكم.